بنات، مهم كما وعدتكم غادي نشارك معكم المشتريات. تقريبا توصلت بكل شيء، غير واحد الحاجه نقدر المشتريات اللي يمكن غتوصل بهم غدا وبعد غدا نزيدهم في هذا الفيديو. دونك الا شفتوني مبدله الحوايج اولا الضو ما كاينش، الشتا الجو مظلم، عرفوا بانني ما مصوراش في نفس النهار. اول حاجه غادي نشاركها معكم البنات هي لاغمواغ اولا البلاكار ديال البيبي. كما كنت قلت لكم مشيت لايكيا، انا ما عنديش ايكيا فين كنسكن، مشيت لديجون. ايكيا اللي خايب فيها عندهم بروبليم دو ستوك منين بدات كورونا. الماتيير بروميير اللي هي البوا يمكن ما عندهمش، يعني كيخرجوا داكشي غير على حساب. ديك المره مشيت باش ناخذ دريسينغ ليا باقي ما كتبليش، وهاد المره كذلك بغيت ناخذ باكس البيبي. بزاف ديال لي زيلمون ما كانوش، اضطريت انني ناخذ ان بلاكار. وميم لي بلاكار ارموار بور بيبي كنت درت الشوا على واحد لو لي غادي نوريه لكم، هو نيت خديته مي لارموار اللي كيمشي معاه ما كانش اون ستوك. تخيلوا هذا هو الموديل الوحيد اللي كان اون ماغازان، هو هذا. دايوغ البنات اللي رسلوا لي ميساجات في ميسنجر بخصوص هاد المشتريات نخلي لكم لو لين تحت. ما نقدرش نجاوب كل شيء في البريفي، دونك نخلي لكم لي لين باش تشوفوا هكا الموديل والاثمنه ديالهم ديال اي حاجه غادي نشارك معكم في هاد لا فيديو. دونك في المغازا كان غير هذا الموديل، دونك خديته اصلا ما كانش غالي، كان شي 119 اورو. وقلت من بعد حيت انا بغيت بزاف ديال لي رونجمون، قلت اما غنزيد عليه واحد لا كومود اكوتي فيها المجوره باش ندير فيها دوك لي بودي والحوايج ديال التحت وهذا باش تعاونني نيت عندي ليسباس، نزيدو شويه وندير حداه اون كومود، اولا نصبر شويه حتى ناخذ الموديل اللي غادي مع لولي. حتى هو ما غاليش، قل من 100 اورو، ولكن فيه دو زيتاجير بلس لا سانتر. هذا انا غنوريكم كيفاش داير من الداخل. ديجا البنات باقا ما ركبتلوش البواني، غادي يتبان لكم البواني ما لقيناهمش في الكوفر ملي شريناه، ما كانوش، وكان خاصني نعيط ليهم ونعطيهم نيميرو ديال لا فاكتور وداكشي باش يصيفطوهم ليا. دونك قلت بلاش تمشي نختار شي موديل يعجبني، اصلا داك البواني ما كانش عاجبني. دونك هذا هو الموديل ديال لارموار، غادي نوريكم كي داير. المهم لا شومبر ما غاديش نشارك معكم الديكوراسيون داكشي حيت مازال ما كملتش، مازال غادي نبدل دوك لينغاسات، غنشوف واش غندير شي حاجه في الحيط على حسب الديميناجمون. حيت قلت لكم انا في هذه الفتره هذه كنتسنى باش يعطيونا الدار باش نرحلوا. دونك فوالا، دونك بتي ابتي يمكن ندير معكم اون اوتر فيديو اللي نكون دايره فيها لا ديكوراسيون فينال. دابا غنوريكم غير داكشي اللي شريت اون غرو لي ليان و لي بري. دونك لارموار هو هذا، هو الصراحه عالي يعني حتى هانتوما غادي تشوفوا. هذا هو الموديل ديالو. هادوك لي دو باني حتى هما خديتهم من ايكيا، خديت 3. دونك فوالا هذا هو لولي لارموار. دونك فوالا هذا هو لارموار. دايوغ غادي نفتحو نوريه لكم. دونك لي بواني ما كاينينش البنات، وباقي ما مقادينش البيبان، يعني شي طالع شي هابط. دونك هذا هو الداخل ديالو، هذا هو الداخل ديال لارموار. شويه اللور باش يبان لكم. دونك لارموار من الداخل البنات خديته في اللون الابيض، لان اللون الابيض خصوصا الا كانت عندكم مساحه صغيره ديال الغرفه فكيعطي ليسباس، وكذلك كيجي كلاس وزوين وتقدروا تنسقوه مع اي لون. غادي تلاحظوا بانني عندي الغوز مي راني ما مكثراش بزاف. هذوك لي بواط اللي الفوق راه ماشي غوز بحال الصومو. الحويجات اللي شريت حتى لدابا هادو الاغلبيه اللي كتشوفوا من 3 موا حتى ل 12 موا، راني منظماهم على حساب لي موا. دونك هادو حيت كانوا بروموسيون، هادو الحوايج وهكا لي زونسومبل جيغوتوز. غادي نوريكم شويه الموديلات. وهنايا لتحت فيه هاد لي كوب، هاد لي زيتاجير، هادو هما اللي مخسرين ليسباس في لارموار. يعني داك الاخر اللي كنت باغيه ناخذ فيه جوج، اولا الدريسينغ كان غيكون حسن، لان الدريسينغ كانوا غيكونوا درت يعني قديتو لراسي بيرسوناليزي. كنت بغيت فيه جوج ديال لي سانتر، ولتحت دوك المجوره ديال ايكيا ديال الزاج، واحد لو بلاطو كيخرج كديروا فيه هكا الصبيبطات اولا لي زاكسيسوار. انا كنت غادي ندير فيه الصبيبطات. دونك فوالا، دونك ها كيفاش داير هذا من الداخل. هذا هو الباني الثالث، هذا دايره فيه الحويجات اللي اكثر من 12 شهر اولا هنا سي جوسكا 6 موا
بلاتي هنايا غتلقاو غير 0 ل 3 موا، يعني الحويجات اللي غادي نحتاج في 3 شهور الاولى. لي دغا ديال البان، وهنايا تو سكي صبابط، شوسيت، شوسون، لي بوني، دوك لي بوندانا ديال الشعر ولي موفل. غادي نوريكم عن قرب. وهذا الباني اللي بقى دايره فيه الحويجات اللي ما غاديش تلبسهم دابا اكثر من 6 موا اولا ديال الصيف. انا بنتي غادي تزاد ان شاء الله في الشتاء. والفوق دايره لي ستوك ديال لي كوش دابا شاريه شي 3 ولا 4 ديال الماركات، ماشي شارياهم لان كانوا عندي لي بون ريدكسيون سوفون سور فيسبوك، لا مارك لوتوس بيبي او لا بومبيرس كيكونوا دي بوست. كديروا لادريس ديالكم داكشي كيصيفطوا لكم ايشانتيون الدار وتيكونوا معاهم دي بون ريدكسيون، كتقدروا تاخذوا دي باك ديال لي كوش غراتويتمون. انا كل مره كنت كنديرهم دونك استفدت بزاف ديال لي باك. كذلك في امازون كاينه ان كادو دو بيانفوني. منين كديروا لا ليست دو نيسونس ديال البيبي يسوفي انكم تشريو ان برودوي و كيصيفطوا لكم دي كوش غراتويت. دونك غادي نحاول نوريكم عن قرب. دونك بالنسبه لي سانتر البنات اللي غادي يسولوني شاركتهم معكم في الفيديو اللي فات، هادو سو سون دي سانتر اون فلور. هكا خديتهم في هذا اللون ما روز ما صومون، هما روز نورمالمون وفيهم هاد الغوز جولد. باغيه ندخل هاد اللون هذا في لاشومبر ان شاء الله في لا بتيت ديكو، ماشي بزاف غير شويه. دونك غيكونوا هاد جوج الوان هادو. دونك هادو خديتهم من امازون، غادي نخلي لكم لو لين البنات اللي انتريسي. باك 50 ديال لي سانتر بشي 23 اورو، لا ليفريزون غراتويت. الحويجات هما هادو. الصراحه هاد اللون عجبني، باغي ندير شويه ديال الحاجات منه في لاشومبر هكا بور كاسي لو بلون. دونك مثلا هذه اصغر قطعه عندي شريتها، هذه سي دو 0 موا. ما عرفتش واش انا بنتي غتكون مازال دابا ما عرفاش كيفاش شحال الاستيماسيون ديال البوا ديالها، مي عجبتني حيت هكا مصوفه ديال الصوف وزويونه هكا بالعقيدات اللور. هذه 0 موا. هاد لو بول هذا من لاال، راني هادشي كنت شاركته معكم غير ما ديك لا فيديو ما كانتش واضحه. هذا 3 موا، شوفوا شحال زوين. وي سي دي 3 موا. هادو هاد لي زونسومبل خديت منهم 2 ولا 3 من سيا. صراحه لي زونسومبل ديالهم فنين، يعني غنعاود نشري من عندهم، عجبوني. هذا حتى هو سيا. المهم غنوريكم ماشي كلشي. هذا حتى هو سيا فنين، عندهم حتى البوندانا ديال الشعر. هاد النوع ديال لي سالوبيت عجبوني. هادو راه باقي ما مصبنينش البنات، هذا حيت مقيوس بالشوكولا. هذا 3 موا. شوفوا لي هذا المونطو هذا لقيتو في كيابي فن البنات. هاد الباركا ولا مونطو فيها هكا لا كابوش عندها لودينات، ومن الداخل فيها هادو ديال لا ميوزيك. صراحه عجبني هذا، كنت خديته بشي 9 اورو. هادي سي دو 6 موا سخيخنا هكا. دونك انا مرتباهم على حساب لاج. والكسيوات لي زونسومبل، هذا ان اوتر مونطو. هذا عاوتاني عجبني بزاف. هاد سالوبيت اونسومبل بول جيلي، هادو ديال 9 12 موا. لي روب و 2 جيغوتوز. الاولى هاد الجيغوتوز البنات شويه خفيفه، هذه خديتها من فيربودي في السولد. وهذه البنات حمقاتني، هذه من سيا. الفرق بيناتهم هذه مبطنه وسخونه وزوينه، وهذه شوفوا كي دايره الثوب ديالها رقيق. يعني الا عاود احتاجيت شي وحده اخرى غناخذها ان شاء الله. يمكن ناخذ وحده بالمونش مونش حتى يعني ماشي الشهور الاولى، هذه ديجا راه 0 ا 6 موا، وناخذ من عندهم وحده اخرى حيت عجبتني الكاليتي. فوالا هذا بالنسبه للحوايج كيفاش رتبتهم. ندوزو لهاد لابارتي اللي فوق لي زيتاجير. جو بونس غادي ندير ان باني على قد هاد البلاصه هادي اولا 2 باش ننظم فيه مزيان كلشي. المهم بور لو مومون انا بحد ما عنديش لا كومود، قلت غادي ندير فيها لي شوسور اللي شريت ديجا راني شاركتهم معكم. دايره فيها هكا التقشرات ديال الزياده حتى ل 3 موا كاينين. دايره فيها لي بوني، شوفوا شحال زويونين البنات لي بوني هكا اللي عندي اللي شريتها لدابا. هذه غير واحد كان فيها صباط وجمعت فيها كاع داكشي ديال الشعر، البوندانا وداكشي باش ما نبقاش نقلب عليهم. تقشرات لي موفل والصبيبطات، هادشي اللي دايره هنا. وكما قلت لكم غادي نلقى الباني اللي غادي يمشي مع هاد البلاصه هادي، وان شاء الله غادي ندير لهم رونجمون. لتحت هنايا في البروميير ايطاجير دايره البيجامات لي بودي والجيليات من 0 حتى ل 3 موا.
كاينه حتى يمكن حتى 4 موا، حيت كل ماركه والقياسات ديالها. مثلا هادو ديال لا شينيم كاينه من 2 à 4 موا، دونك غنقدر نقول لكم من 0 حتى 4 موا كاينين هنايا. تو سكي جيلي بودي بالكمام، بودي نصكم، و بيجامات وسريولات هكا و ليغينغ، صافي هادشي اللي كاين هنايا. وبعد لي زونسومبل اللي تيكونوا هكا خفافين هادو ديال اشينيم درتهم هنايا. دوزيام ايطاج او دوزيام ايطاجير دايره فيها لي دغا دو بان ديال بيبي. عندي وحده ديال فيربودي ووحده ديال ما عقلتش ولا ما عقلت بجوج واقيلا فيربودي. المهم هذا تو سكي بان درتو هنايا. كما قلت لكم قبيله هذا الباني هذا دايره فيه الحوايج اللي ما غيتلبسوش دابا. كاين التقاشر ديال عام، لي سوكيت، لي زونسومبل كثر من 9 اشهر خليتهم هنايا، وكاين حتى واحد لونسومبل ديال 12 موا. دونك هادو بور المومون ما غاديش نحتاجهم تو دو سويت. لو لي البنات، لو لي ايكيا غادي نحط لكم لا ريفيرونس ديالو، لو لين ديالو ديريكتومون باش تشوفوا العبار ديالو وشحال الثمن ديالو. ايكيا ما كيليفريوش مالوغوزمون البنات كما قلت لكم. دونك هذا نورمالمون كاينه لاغموار اللي كيمشي معاه فيه نفس لا ديكو اللي كاينه هنايا. هاد التقويصه هذه كتكون في لاغموار من الفوق، والصراحه فيه الرانجمون زايدين بالنسبه لهذا اللي خديت انا. دونك لو لي هو هذا فيه جوج ديال لي نيفو، يعني ملي كيكبر البيبي كتقدروا تطلعوه هاد البلاصه هادي. الماطله خديتها من ايكيا، ما خديتش الرخيص وما خديتش الغالي، كاينه حتى 100 اي كيلك. انا خديتها ب 50 اورو، كاليتي زوينه، ودرت ليها اون اليز يعني ان بروتيج ماطله باش حتى الا دازت شي فويت ولا شي حاجه ما تخسرش. اي هاد لا اوس دو كوات بور بيبي هادي خديتها من ليدل. هادي ماشي من ليدل، كانوا اون بروموسيون ب 5 اورو، كتمشي على جوج ديال الجوايه. في هاد الجهه هادي اللي غاديه مع دوك لي باني اللي عندي فيهم لي بتي بوا، واخا ماشي نفس الكولور، هذا شويه اورانجي. وفيها هاد الجهه هادي اللي فيها السحاب. هادشي كامل باقي ما مصبنش البنات، يعني الا شفتوا شي حاجه باقي ان شاء الله انا قلت غندير هاد الفيديو وغنبدا ندير اون ماشين. دونك هاد لا اوس دو كويت ما وريتكمش لا كويت، ديجا درتها لداخل وانا تنقلب عليها. لا كويت خديتها من كيابي. دونك بور المومون خديت غير هادي، مازال ما عارفاش واش غادي ناخذ شي وحده اخرى. كدير شي 8 اورو هكا في الغوز، وفيها هاد لي بتي كور نوار، وفيها هاد الجهه هادي رطيطبه غاديش تبان لكم مزيان. معاها هادي ديال المخدات لي بيبي في الاول ما كنستعملوش ليهم مخدات. يمكن ناخذ ان تور دو لي، المهم خايفه نديرو، غادي نشوف الا خديتو غيكون في داك الصومون. ما عرفتش واش نديرو ولا لا، مي بور لو مومون يا با ما كاينش زعما اون اوبليغاسيون، يعني تقدروا نقدر نستغنى عليه. هذا لو بتي دودو خديته من كيابي، ما بغيتش ناخذ شي حاجه ثقيله حتى من بعد، خديت غير هذا خفيف وصغيور. هاد ليطاجير هادي اون فيت هادشي فين حاطه دابا ماشي ديفينيتيف، يعني من بعد عاد غنشوف على حساب شنو غندير في الحيط ولا لا، فين غادي نانستالي لا بوسيت، لحقاش لا بوسيت عندي فريمون كبيره. دونك هاد ليطاجير خديتها من اكسيون ب 4 اورو 99. كاينه في هاد اللوين وكاينه في الكري، كاين شي لون اخر يمكن الشويبي مبقيتش عاقله. المهم هذا هو لولي. هاد ليطاجير باقا ما عارفاش فين غادي نديرها. ندوزو لا طابله لونجي اللي هي اول حاجه كنت مونطيتها باش نجمع داك البرودويات وداكشي، لانني بديت كنشري شويه بشويه. دونك لا طابله لونجي ايكيا، خصكم تعرفوا بان عندهم حتى هما اثمنه من زعما من ثمن من 19 اورو. يمكن كاينه وحده ديال الخشب كدير 19 اورو. هذيك هي اللي كنت ناويه نشري في الاول، قلت ربما ما نحتاجهاش بزاف، مي ملي مشيت شفتها اون رياليتي يعني اون فري. خاصكم تفكروا الا عندكم مشاكل ديال الظهر على حسب الطول ديالكم. دابا انا الظهر ما نقدرش نحني بزاف، يعني هادوك اللي شفت كاملين هذه الوحيده اللي جاتني صحيحه. وبالنسبه للظهر ديالي يعني نقدر يعني ما يضرنيش ظهري، يعني نبدل البيبي ترانكيلمون بلا ما نحني بزاف، لانها عاليه و الي فريمون كوستو. هاد البنات غادي نخلي لكم لا ريفيرونس ديالها، يمكن دايره 80 اورو، المهم ما فايتاش 80 اورو وزوينه. وفاش مونطيناها يعني الصراحه الكاليتي ديال الخشب وديال الثقوليه ديالها غير نادير. دونك هنايا دايره ان ماتلا الونجي، حتى هي من ايكيا، راه تفشات شويه غادي نعاود نفخها، كتكون دايره بحال هكا.
يعني كتحطوا فيها البيبي باش تبدلوا ليه هكا باقي غادي نفخها. وكديروا ان بروتيج ديال الماطلا الونجي. تقدروا ديروا، هي من الاحسن ديروا واحد اللي ما كيدوش لي فويت، ماشي ديال الثوب، مي هذا غير هو الوحيد اللي لقيت الموديل كنت لقيته في ايكيا. كنت بغيت شي لون اخر ما فيهش الزق، ولكن معليش هذا فيه ان تي لابا. ودايوغ غيخصني وحده اخرى باش نبقى نبدل، باش نصبن هذه وندير الاخر. من الاحسن تاخذوا شي حاجه امبيرميابل. دونك هنا فين كتحطوا البيبي باش كتبدلوا ليه لي كوش ديالو، كديروا له لي سوان. هذاك البواط هذه الزرقاء هذه سي اون بوكس دو نيسونس كيعطيوها لكم في لو كلير. اغلب ديال المغازان ملي كتكوني عندهم كليونت عندك اون كارت دو فيديليتي، ملي في الحمل اولا فاش كتولدي كيعطيوك اون بوكس دو نيسونس. غير هما ما كيكونوش شي مرات كيخصكم تسناو، يعني يمكن شي 2 موا عاد مشيت جبتها، حيت كل مره كنت كنمشي كيقولوا لي ما كاينينش. دونك كانوا فيها كيلكو برودوي ا تيستي. وهذيك اللي الفوق واحد لو سيت بلاتي نقرب. هذه البنات لو سيت شيف كلوب، غتكونوا كتعرفوه. كانوا دايرين هاد سي دي ايشانتيون هكا، ولكن ماشي دابا، حتى البيبي يدير 4 يبدا يدير معكم لي غاطو وداكشي. غادي نوريكم شنو فيها. دونك قلت فكره زوينه، ما غادي نستعملها، ما غاديش نستعملها دابا، مي صابولكم لانني ما خلصتهاش. فيها هكا لي ميزور باش لونفون انه يدير معكم لي غاطو. سي ريغولو، فيهم هكا دي بيرسوناج ديال لي ديسان انيمي ديال لي زانيمو، وفيهم كتاب او ليفر ديال لي كيك ولا لي غوسيت اللي تقدروا ديروهم مع البيبي ديالكم. دونك هادو كانوا غراتوي. راه البنات اللي متبعيني في الجروب كنشارك معكم بحال هاد لي بون بلان. دونك مالوغوزمون دابا سالات. دونك هذاك سايتي اون بارتناريا افيك لا مارك تيفال. شوي اسوفلي البنات، والله الا كنقول غير نولي شويه ونحيد عليا هاد الفيديو، لانني قربت وصافي. دابا غادي نبدا نوجد لا فاليز ديال لا ماتيرنيتي، وقلت لا ما درتش هاد الفيديو دابا من بعد ما نقدرش نديرها نهائيا، صحتي لا قد الحال. والله الا ما كنشوف شي بنات الحمل كله سبور والماكياج واللباس وكيخرجوا عادي، وانا ملوحه وانا مريضه. الحمد لله ماشي مرض، المهم هو الحماله تيقول لك ماشي مرض، ولكن كل وحده والكور ديالها كيفاش كيغياجي. هنا غادي تشوفوا ديجا وجدت. كنت سولت البنات اش من برودوي نستعمل بالنسبه للحويجات. ان شاء الله اليوم غادي نتيستيه. خديت هاد لو شا، بزاف نشوفوني هاد الماركه. كاينه هذا وكاينه واحد سونسيتيف في الخضر. دونك خديت هذا 30 لافاج. c'est une formule sans conservateur. Donc هذا c'est spécialement pour bébé. le linge ديالو هادي بيبرون ديال مام، كان جاتني في واحد لا بوكس. دونك هادشي اللي كاين الفوق. ان شاء الله غادي ندير واحد الشبيكات هنا اولا دي باني اللي غندير فيهم برودوي اللي كيتستعملوا شاك جور. دونك بور المومون حاطاهم غير هكا. غادي نتعذروني الا كنهضر بالزربه اولا كنهج، والله البنات راه غير كنحاول. غير سمحوا لي، ولكن حيت بزاف البنات كيسولوني منين شريتي هذه قلت غادي سورتو ان شي بنات قالوا لي حتى حنا راه قربنا، حتى حنا راه بدينا كنوجدوا بغينا يعني هكا تشاركي معنا داكشي اللي خديتي. دونك هنا دايره 3 باني، عندي البلاصه حتى الرور، نقدر ندير حتى الحويجات دي بودي وداكشي هنايا ديال لي كوش، مي بور المومون دايره فيهم غير هادشي. هاد لي باني خديتهم من ليدل، كانوا دايرينهم في الكاتالوج ب 2,99€ لي 3. مشيت نهار اللي حطوهم ما لقيتهمش. المهم بقيت كنمشي تقريبا نهار لا حتى دازت 10 ايام ولا كنلقى هاد اللولو محطوط في شي بلاصه هكا مع الماكله ومع هذا الزيتو. دونك طاروا به هما البنات لانهم زويونين. دونك هذه دايره فيها لي كوش. هادو لي كوش اللي كيجيوني ايشانتيون ولا طاي ديالهم زايده، ما غنستعملهمش دابا اولا نديهم معايا لوبيتال. دونك لي كوش درت هنايا هادو دو نيسونس، درتهم هنا، حليت غير وحده. هنا البنات دايره لي لونج اي لي بافوار. لي لونج خديتهم من كيابي، لي بافوار من كيابي حتى هما باقي غنزيد منهم. دونك خديت غير باش نديباني في الاول هذا الباني الصغير، والكبير مره غادي تشوفوا دايره فيه لي سوان. البنات اللي سولوني على لي سوان راه اكثر من شهر وانا كنقلب وكنشوف في الانترنت يعني كل واحد راه حتى لي غون سورفاس فيهم لي سوان، وهما نيت كيتباعوا. غتلقاو مثلا لا مارك بيولان او لا كلوران كتباع في لا فارماسي. دونك انا شفت بزاف، كاين اللي كياخذ ميستيلا، كاين كل واحد وشنو. مي غادي ننصحكم انا بواحد البارا فارماسي اون لين كيبيعوا تقريبا كاع لي برودوي واللي زوين عندهم. سي كو ملي كتاخدي لولو بحال دابا بيولان كيدير 4 اورو اي كالك، لولو غادي تاخديه ب 6 اورو اولا عندهم فريمون دي زوفر زويونين. قلت اول مره غادي ناخذ من عندهم، انا ما خديتش ليلو، خديت دي برودوي بحال دابا كلوران عندهم دي برودوي فيهم
50 ml بحال هذا. بلاتي نوريكم، شوفوا هذا تبارك الله فيه 500 ml، وكاين واحد البرودوي فيه 750. دونك لا مارك كلوران بور بيبي راها معروفه. خديت الاغلبيه ديال لي برودوي من عندهم في هذاك لو سيت اولا لا بارافارماسي. غادي نخلي لكم لو لين. مي من بعد ملي كيبقاو يسالي لكم برودوي من الاحسن انكم تاخذوهم اون لو. هادشي علاش انا عجبني هاد لو سيت. ومنين كتشريو كيديروا لكم واحد الكاش باك في الكونط ديالكم، كيقدروا ينقصوا لكم من لا كوموند بروشين. دونك مثلا هنا من بعد لا بغيتو ندير معكم اون فيديو ديتايي على لي برودوي. دونك بحال هاد لي سيروم فيزيولوجيك، الكوطون تيج، هذا سي لا مارك فيليدا، هذا وليدا، هذا كنعطيوه لي ايشانتيون. هنا كاينه هذه غاديه مع نفس البيبغون لا مارك مام اون تيتين. هنايا مثلا البوماد ديال لي كوش ديال الشونج. وهنا كاين لينيمون، كاينه هنا اون بروم دو هكا باش كتبردي بها نتيا ولا البيبي. هنا مثلا سي ان هذا هو لينيمون ديال كلوران. المهم كاينه نيتوايون بور لو كور اي بور لي شوفو. وكاينه كوا دوطخ، هذا سي كوا جيل لافون، هذا بور لو كور. المهم لي برودوي نقدر نشاركهم معكم اون ديتاي من بعد. دونك هذا بالنسبه للبروميي ايطاج. وباقي البلاصه اللور كما قلت لكم الايطاج التحتانيه البنات حتى هو دايره فيه لي رونجمون هكا. لي باني خديتهم من ليدل 3 اورو اي كلك كل باني. كانوا شويه غاليين مي عجبوني حيت عاليين وعندهم ديك اليد وغادي يهزوا ليا بزاف ديال الربل. دونك هنا دايره بلاتي غادي نجبدهم. اللي مثلا دايره فيها هاد لي اوس ديال لو لي، هذه في الابيض والاخرى في الغوزي اللي مستعملها دابا. وعندي هاد لا بتيت تروس ديال افنت فيليبس. خديت بزاف ديال الحويجات من هاد لا مارك لان بزاف الناس كيشكروها. هذا خديتهم في لو جون باسكو كان موان شير سو امازون على لو روز. دونك خديت في هذا اللون هذا. غادي نوريكم كيفاش داير من الداخل غير باش تاخذوا فكره. راني باقا ما حليتوش. هاد لا مارك فيليبس افنت كنصحكم بها بزاف، حتى لي بري عندهم زوينين. دونك هذه هي لا بتيت تروس ديال البيبي. غادي تشوفوا فيها المشيطه هكا، نقص ديال الضفار، نقيس هادو ديال الضفار، ترمومتر. وهادو جوبونس ديال النيف باش كتخويو النيف ديالو ولا تخويو ليها النيف ديالها. وهادي سي اون بروس ا دون بور بيبي، كديروا صبعكم هنا باش كتنقيو ليه سنيناتو. نفس لا مارك فيليبس افنت. كاينه هاد لي بيبغون خديت هادو ناتورال. هادو كيشكروهم بزاف من لا نيسونس حتى 6 موا نو. المهم كاتبين 0 موا بلس. فيه هاد الجوج صغارين وهاد الجوج هادو فيه امتيتين وهاد الكوبيون باش كتنيطوايو. واللي زوين ان هاد مقلدين الشكل ديال الحلمه ديال الصدر ديال لا مامون بحال البيبغون، بحال الراس ديال البيبغون. دونك هذا هو الكوبيون. كاينين حتى في الغوز وكاينين في البلو. انا خديت في الابيض. دونك هادو هما لي بيبغون. نوريكم الصغيره هاد الشكل هذا. دونك خديت هادو يعني غادي نحتاجهم واحد المده وما غاديش نضطر نشري حاجه اخرى. دونك هذا حتى هو بغيتو نخلي لكم اللين. هو لا تروس امازون. هاد المره شريت بزاف من امازون. هذا كنت شاركته معكم خديته من ليدل لا مارك لو بيلو. هذا كيدار على جوج ديال الجوايه اوس دو كويت وفيها حتى ديال المخده. فوالا دوزيام باني دايره فيه القطن. لا مارك بوميت كيشكروها بزاف حتى في لي كوش. دونك انا غادي نجرب داكشي اللي عندي. شاريه باك واحد ديال البوميت اللي كيتباعوا عند انترمارشي. مي الا شفت الاخرين كيديروا فويت ولا شي حاجه غنرجع لهاد لا مارك هادي. دونك هذا يمكن كانوا عطاوه ليا كادو هذا في البوكس ديالهم. دونك عندي بوميت هادي القطن ودايره لي لانجيت ما كاين خصكم تاخذوا اللي كيكونوا تقريبا 99% ديال الماء. هاد الماركه هادي زوينه كيشكروها الناس بزاف. 99 واتر وايبس فاصله 9 مكونه من الماء، ما فيهاش دي برودوي شيميك بزاف. كاينين عندي هادو ديال بومبيرس. هادو سون دي زيشانتيون اللي كانوا وصلوني. دونك دايرهم هادو نستعملهم او كاو نكونوا خارجين اولا شي حاجه. اما في الاول لينيمون والقطن يا با ميو.
ودايره بعض لي زيشانتيون هكا ديال اللي كيعطيونا في لي ماغازان بور بيبي. اخر بانيه البنات دايره فيه لي ستوك ديال الكوش، هادو 1 موا. هذا اللي حل لتحت فيه 0 موا، ما عرفتش واش غنستعملو ولا لا على حسب لاطاي ديال البيبي، مي هادو فيهم 1 موا، وعندي وحدين اخرين حتى ل 2 موا دايرهم فوق لارموار. دونك سالينا مع لا طابله لونجي. وهذه هي لا بوسيت البنات. بزاف منكم ارسلوا لي في الخاص اش من بوسيت خديت لا مارك ميو امور. حتى هي فكرت بزاف وشفت لي زافي سور انترنت ومقارنه ديال لي بري، كاينه مغلا وكاينه مرخص. انا بغيت شي حاجه تكون اونتر لي دو وتكون صحيحه، وسورتو انني ما خديتش بوسيت كومباكت البنات، حيت انا اصلا الكباري ديالي كبير وعندي المشكل ديال الظهر. بغيت شي حاجه اللي نرتاح فيها وفيها 3 زون. دونك انا خديت هذا اللون هذا، راه ماشي نوار، راه غري فونسي وفيه هذاك الغوز جولد. كاينه في جميع الالوان، في الغوز في البلو، اللون اللي بغيتو. بلاتي نجيب الكتالوج. ميو اموري ولا ميو امور 3 زون. هذا الاحمر ديالها حتى هو زوين، كاينه في الغوز في البلو في المارون في الكري فاتح في لو نوار. المهم فيها اللوينات. غير انا كنت غناخذ لو نوار والغوز جولد، مي كانت اون روبتور دو ستوك. و بارفوا كيديروا دي كادو على حساب لي زوكازيون، كيكونوا لي زاكسيسوار كادو. دونك لي زاكسيسوار انا دايرين 104 اورو. كان واحد الويكاند الا شريتوها يعطيوهم لكم غراتوي، دونك خديتهم غراتويتمون. سينون بارفوا كيكونوا دايرين المضال اولا شي حاجه هكا كادو. حتى هاد البلاصه هنايا على حساب الضو جاتني الجهه الاخرى بيضه بزاف. فاش كتبغيو ديروها مثلا في لا فواتور، عندها واحد لي بوطون هذوك القهويين اللي في لي غو كيتحيدوا فاسيلمون لي غو. دونك حيت هذاك السوبور ديالها شويه كبير مقارنه مع دوطخ مارك، مي اون جينيرال كيما قلت لكم عجباتني. الي فريمون كوستو، انا تنقول لها غير الحديده. دونك تقدروا تستعملوا هاد لون دو هذا ديروه كوم كوفان، مي خاص ديروا فيه هاد المطله هذا كيدار لداخل، ونقدر نحطو حدايا فوق لو لي اولا فوق لو كانابي. دونك هذا كانوا مع لي زاكسيسوار اللي كانوا اوفير واحد الويكاند. دونك بور المومون ما كايناش البنات، مي مره كيديروا هاد القضيه. هاد البلاصه هادي كيدار فيها البيبرون، انا حطيته هنايا باش تعرفوا باش كيصلاح. دونك هنايا لو ساك الونجي ها هو، حتى هو كان اوفير. جو بونس غناخذ واحد ساكادو اوسي. دونك في اللون الا كومونديتو اللون مثلا الاحمر يجيكم الساك جو بونس في الاحمر. دونك كاينين في الالوان. دونك ساك الونجي كان اوفير مع هاد الميكه اللي كنستعملوها باش نحافظوا على لابوسيت في الشتاء، كتغطى كامله وحتى البيبي ما كيدخلوش الماء. وفيه مطله الونجي هكا خاصه بالساك، اللي تكونوا مسافرين اولا في شي بلاصه كتحطوا فوقها البيبي باش تبدلوا ليه. المهم الساك زوين وكيتعلق هنا عنده هذا السيستم هذا الطريطقات هنايا. واش يبان لكم هنايا فيها كذلك بين لي زاكسيسوار اللي كانوا اوفير. كاينه المضل انا حطيته هنا بور مومون، مي غادي نحيدو ما غاديش نحتاجو دابا. دونك المضيل حتى هو كيكون في اللون ديال الموديل اللي خديته. دونك هذا هو الشكل العام ديالها. فوالا هذه هي لا بوسيت هكا من الداخل. دونك هذا كيتحيد كما قلت لكم هاد لو لوندو، وكنديرو في بلاصتو لو كوزي اللي تيكون في الطوموبيل. يعني الا ما بغيتش نخرج هذا كامل كناخذ غير السيبور وكيتركب فيه الكوزي. انا غادي نوريه لكم. دونك وهنايا كنديرو الماطله الا بغينا البيبي نحطوه حدانا. ساك الونجي دونك كلشي غادي متناسق. كما قلت لكم تقدروا تختاروا اللون اللي بغيتو. كيمشي لداخل لحقاش تبعد مع الضو جاب لي الله ما باينينش. الكوزي اولا الكرسي اللي كيمشي في الطوموبيل هذا كيتستعمل حتى لسيما ولا حتى العام، مابقيتش عاقله. دو توت فاصون هاد لو سيت هذا هاد لي كومبي هادو فيهم الغارونتي ديال عام. دونك هذا هو حتى هو نفس اللون، وكاينين دي زاكسيسوار باش كنلصقوا مع لو سوبور. يعني الا بغيت نخرج بهذا كندير غير هذا، مثلا غنمشي غير للطبيب وهذه خرجه خفيفه ماشي غنمشي بور سو برومني اولا نتسارى، نديرو غير هو ونديرو في الطوموبيل وصافي بلو براتيك. اولا نمشي نتقدا ولا شي حاجه نقدر نخليها غير هنايا وندير ليها داك السوبور. دونك كاينين دي تروك اللي كيتماشاو باش كنركب هذا فوق السوبور الاخر. هذا تيتحيد، هذا ملي كنحطو البيبي كنغطيوه. دونك هذا هو الشكل ديالو، حتى هو تيتحل اب.
سي با ايفيدون. دونك انا دابا حاطاه غير فوق هاد السليله هادي، كانت عندي شاريها من سونطراكو، يمكن ندير فيها الحويجات ديال الوسخ اولا لي بولوش لي جوي دي تروك هكا اللي راح تقيسها في هاد البيت. فوالا غادي نخلي لكم لو لين ديال هاد الموديل، ولا عندكم شي سؤال ولا هذا خليوه ليا لتحت. المهم هي الي امبوزونط البنات، يعني الا ما عندكمش البلاصه كبيبره تبارك الله صراحه ماشي كومباكت، ما غاديش نكذب عليكم. وانا شفت التعاليق هذا هو تقريبا الديفو الوحيد اللي فيها، ولكن بالنسبه لي انا ماشي ديفو، عندي البروبليم ديال لو دو، بغيت شي حاجه تكون صحيحه وهكا منين نخرج نكون مرتاحه في المشيه ديالي. دونك اللي كتقلب على شي حاجه كومباكت ما غاديش تصلح ليها. هذا راه واحد ليليمون كيدار لتحت باش ملي كتركبوا داك الكوزي البيبي كيقدر يحط رجليه من بعد هنايا، يعني بقى كتركب هنايا، مازال ما ركباش ليا امير. وكما قلت لكم لي غو كيتحيدوا، وهذا كيدير 6 بوزيسيون، يعني كيكون هكا مطلوق عادي بحال ان لوندو، وتقدروا تانكلينيو هكا، تقدروا 6 ديال وتبدلوا، يعني الراس يولي هنا والرجل تولي هنايا. ما عرفتش كيفاش غنشرح لكم، مي غير غتشوفوا في السيت راه كاينين دي فيديو غادي نتفاهموا. فوالا شاركت معكم كلشي تقريبا، غادي يوصلوني 4 ديال لي زاشا. الا وصلوني اليوم غنزيدهم في هاد لا فيديو، ما وصلوش غادي نوريهم لكم ان شاء الله في فيديو اخر. باش ما نغبرش عليكم وكما العاده باش تشجعوني، قلال البنات اللي كيكومونتير اولا كيديروا لايك، شجعوني غير بلايك. الا ما قدرتوش تخليو تعليق ماشي مشكل، ودعيو معايا عندي معكم ان شاء الله، لان قربت صراحه عيانه وكيشدني شويه ديال الخوف، لو ستريس، لي هرمون، وراكم عارفين بنادم اللي كيكون في الغربه ما كاينش المساعده منك كلشي. انا الصراحه راجلي ماشي شي واحد كيتشرط درويش، كيحاول يدير الميناج داكشي اللي كيعرف، ولكن ملي كتكون انت مبلي، عرفتي انا النوع البنات الا ما كنلقى ما ندير كنمشي نخوي الماريون ونطويه، نبقى نجمع ونمسح التلفازه ونقاد الديكورات، يعني الاغلبيه النساء كيكونوا هكا. دونك هاد الفتره ديال الحمل خصوصا هاد الاخرانيه اللي عييت فيها ما تنقدر ندير والو، يعني فريمون داري سي لا كاتاستروف. وعاد عرفت راسي غنرحل، ما بقيتش كندير بزاف ديال الحوايج، دونك الغبره والشراجم داكشي كلشي انا اللي جا عندي غيتخلع. الحوايج تخيلوا داكشي اللي كان هنا، هاد البيت هذا كان بحال الديباره، كان فيه البيرو ديال امير، كان فيه البلاكار ديالنا، كانوا فيه الحوايج اللي ما كنستعملوش. دونك تخيلوا داكشي اللي كان هنا وزعناه على الصالون وبيت الناس. بيت الناس ما عندنيش منين ندوز، دايره فيه شحال من بلاكار، الديباره حتى الحمام درنا فيه بلاكار. دونك الدار عندي مرونه وما كنستحملش نعيش بحال هكا، يعني ان شاء الله يا ربي تنتفك على خير ونبدا عاوتاني نجمع شويه بشويه. دونك هادشي ستريس كامل مع ديال الحمل مع العيا مع الغربه، مع ما كاينش المساعده. كيجيو واحد اللحظات كتحسوا، انا كنحس براسي قنطانه وكيجيني واحد الحزن واخا غير خفيف، يعني كنقول كون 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 كون، واخا ديك كون عمرها ما غتكون، ولكن الحمد لله كاين دائما من الأسوأ. ولكن الصراحه كنت نسمع بان البنات اللي تيكونوا مغربين ومعاهمش والديهم في الحمل، يعني كتحسوا بهذا النقص، فعلا كتحسوا به، وما كتلقاوش اللي يعاونكم، لا تشهيتوا شي حاجه وما قدرتوش ديروها من غير تشهيه، يعني الدار ما كاينش اللي موراكم يجمع ولا يعاونكم ولا شي حاجه. زعما الله يحسن عوانكم الناس اللي دازوا من هاد التجربه، انا جربتها وباقي راه نشوف في النفاس ثاني. مي الحمد لله يا ربي، الحمد لله رحنا لحد الان قادرين نديروا شي حاجه كما كنقولوا. ربي كيفوت كل شيء، كل نهار كيدوز كنقول ان شاء الله نهار اخر ناقص باش غنشوف البيبي ديالي وغادي نتفك بخير وعلى خير. دعيو معايا، غادي ندعي معكم ان شاء الله كل وحده دعوه الغيب ان شاء الله. وصافي كنتمنى هذا الفيديو تعجبكم، تكونوا خديتوا منها دي زيدي. باقا البنات ما خديتش لو طابي، باقي ليا الموبيل ديال لولي، كومونديت البيبي فون ان شاء الله ملي غيوصلني غادي نبارطاجيه معكم. مازال ما درتش التريه زوينه هكا بوغ لا شومبر ديال البيبي، راني مخليه غير هذا لي غيدو. دونك حاجه بحاجه ان شاء الله كلشي غنشاركو معكم، يعني غير بقاو معايا. يلا خليتكم على خير والى الفيديو القادم ان شاء الله، وبسلام عليكم.